السلام عليكم ورحمة الله وبركاته خوتنا، مرحبا بكم معنا من صفحة أثاث ثقة ومن قناة أثاث ثقة. كما عودناكم خوتنا، أثاث ثقة تواصل معكم دائما بالجديد. خوتنا، جبنا لكم اليوم modèle égyptien خوتي، يعني بزاف شباب اللي خرج تحفة ما شاء الله. وكما وعدناكم خوتنا، ال modèle égyptien هذا يحتوي على 7 places. كما راكم تشوفوا الذوق الجميل تاعو ما شاء الله، يعني حاجة تحفة. كما راكم تشوفوا فيه deux fauteuils séparés، عندك فيه banquette تاع 3 places خوتنا، فيه deux fauteuils كيف كيف séparés خاوتي. la carcasse تاعو بال hêtre، يعني حاجة قوة ما شاء الله. خاوتنا، نوصفكم هاد الصالون، اتفضلوا معنا خاوتي. عندك درنا له ال motif تاعو هنا بزاف شباب اللي خرج هايل ما شاء الله. كيما راكم تشوفوا خاوتي، sculptage تاعو à main، درنا له البوكي هذا تاعو هنايا خاوتنا في القاعدة وفي الظهر خاوتي. tissu تاعو بزاف شباب ما شاء الله، في l'entêtage ال design تاعو تحفة كيما راكم تشوفوا فيه خاوتنا. كيف كيف خاوتي ال design تاعو كيما راكم تشوفوا فيه، يعني حاجة ما شاء الله مرفود على القاعة. ال banquette 3 places تاعو خاوتنا، خدمنا لك ال motif هذا خاوتي على حساب ال une place تاعو، جد متناسق معاه خاوتنا. زيدوا تفضلوا هنا في الوسط خاوتي، درنا له design شباب كيما راكم تشوفوا فيه. toujours ال bouquet هذا كبير خاوتي كيما راكم تشوفوا، درنا له هنا في الظهر ثاني. و deux fauteuils هذوما خاوتنا كيما راكم تشوفوا فيهم، يعني اوصفناهم لكم ونزيدو نوصفوهم خاوتي، يعني خرج تحفة ما شاء الله. القعدة تاعو خاوتنا مريحه confortable، يعني حاجة très très bien finie. خدمنا لكم la table ديالو خاوتنا كيما راكم تشوفوا فيها بال design تاعها لداخل، هادي الزجاجة خاوتي و la carcasse تاعو كاع في ال hêtre، يعني حاجة ما شاء الله عالية خاوتنا كيما راكم تشوفوا فيها. sculptage تاعو à main خاوتنا، toujours نوضح لكم la table تاعو بزاف شابه خاوتنا. السعر تاع الصالون هذايا يواسي 26 مليون avec la table ديالو خاوتنا، ويعطيكم الصحة. وكما يقول لك ما تنساوش les j'aime و les commentaires و les abonnés bien sûr، ورانا في خدمتكم خاوتي، وهذا من فضل الله عز وجل، وان شاء الله ربي يرفع علينا الوباء هذا خاوتنا، وربي يحفظكم ويعطيكم الصحة. سلام.